Okay. هنا في شركة يعني منتجاتهم من اغرب ما يكون. الفكرة انه عاملين ال solar panels، okay، عاملينها زي تقريبا خلينا نحكي زي شكل جرانيت، تمام؟ فبنلاحظ شكلها كيف مميز، okay. استخدموها كاشكال للمباني، واجهات المباني مثلا او هيك شغلات. طبعا هي للدلع، لانه بقول لي يعني انه ممكن تقل كفاءة الخلية حوالي 10% تقريبا يعني من وراء هالشيء. طبعا هي هذه الخلية الطبيعية، تمام؟ فيعني هي اكثر لل decoration من اكثر انها للطاقة.